السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان متتبعين قناة laboratoire لشكر، كما غتشوفوا إن شاء الله في هذا الفيديو ديالنا حنا غنبارطاجيو معكم واحد ال R4. غبرنا عليكم شوية في la chaîne وناقص التفاعل، واليوم إن شاء الله غنبارطاجيو معكم هاد ال R4، حيت ال R4 ات فيهم الخدمة وبزاف الحريفية ما كيخدموهمش حيت فيهم تمارة بزاف. وبالنسبة للخدمة ديالهم كيكونوا عشاقا، الناس اللي كيعشقوا ال R4 ات هما اللي كنخدموا ليهم، ولكن راه كنطلبوا شوية الثمن، هادشي كيبغي الوقت. يعني كما غتشوفوا في هاد ال R4 راه فيها الخدمة بزاف، يعني كما كتشوفوا هنايا جنب les barres de caisse بالطوله، يعني حتى الناس اللي كيخدموا هادشي راه قلال وكيطلب بزاف التكاليف بزاف. وبالنسبة لشي واحد دابا كتكون عنده شي R4 شاريها ب 5000 درهم، 6000 درهم، 7000 درهم، كيبغي يدير بها بحال التحسينات، يعني يدير فيها بحال التحسينات، يعني كتكلفو بزاف. داكشي علاش كاينين بزاف الاخوان كيتواصلوا معايا في الخاص، وملي كنقول لهم الثمن كيقول لك خويا غالي بزاف. وبالنسبة للخدمة راه كنبريباريو الصباغه، يعني كنبريباريو الصباغه وكنبريباريو حتى السيارات. اللي عنده شي طوموبيله بغا يصبغها ولا شي حاجة يتواصل معنا ان شاء الله في الارقام ديال اللي كنحط لكم دائما. وبالنسبة لل R4 ديالنا اللي غتشوفوا اليوم هنايا ديال واحد ال client خدمنا ليه، ولكن هذه تقريبا ضربه عندنا هنا شي 4 شهور، يعني 4 شهور اللي جلست هنايا، وجا الشهر ديال السيد اللي خدم فيها مشى للعمرة، يعني الشهر ديال رمضان حتى هو زيد، يعني تقريبا كاين هنا 5 شهور حتى 6 شهور فاش تقدت هذه. كما كنقولوا يعني راه فيها ال fourrage، وما تقدرش انه تخدم ديما في ال R4 بوحدها، ضروري انه تشد البريكولات اخرين، يعني كتجيك شي طوموبيله nouveau ولا شي حاجة كتضرب شوية هنا شوية هناك. وكما غتشوفوا ان شاء الله انني غنوريكم هاد الخدمة ديال ال R4 كي دايرة، والتفاعل ديالكم بارطاجيو، وشكرا لكم الاخوان اللي دائما كيدعمونا. ونخليكم مع الفيديو تشوفوا الخدمة ديال هاد ال R4. بالنسبة لل R4 هي هذه، وبالنسبة للاخ ديالنا اللي كيخدم دابا كيدير واحد القلب les baffles لداخل، يعني كاينين تعديلات لداخل، يعني كما كتشوفوا دائما كيكون القلب ديال اي حاجة. كما كتشوفوا هنايا ال R4 ديالنا انه تبدل ال capot، واحد ال design جديد، يعني غنوريكم ال design جديد، يعني كيتحل النص، بقات واحد 30 سنتيم، واحد 30 سنتيم وكيتحل ال capot. اول تعديلات اللي capot. سكويزا الكابويا، سكويزا الكابويا، صغلي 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 شوف. بالنسبة لل capot changé، يعني كاين تغيير. وهنايا يعني كنا كنديرو بوليستير في هادي، يعني دابا درنا الطولة. هنايا كان كيدار البوليستير، دابا راه دار الطولة. لا ما نهضروا على الجوان، الجوان تاع بالنسبة لل design design pare-chocs. دار الزروات. بالنسبة للدجاج دور دور سيس كانت دور دور دورة المانيفي. بالنسبة للدجاج بالنسبة الماني هنا اللي كانت معروفة ب درنا مانيفين مانيفين. بالنسبة لليد يعني هذا الشيء اللي كاين في القضية ديال الباب. وبالنسبة لداخل كاين تغيير في الكوسان. جاوب يلا دابا هذا غادي يجي هكا. كل حاجة خصها القلب كما كنقولوا. مول الكباري ديالها. كباري. هاي الكباري ديالها غنحط عليها هو الحجامة. غتكون الطولة مثنيه، هذه مثنيه وغادي نكمل داخل ما يجيش بهذا. غنصاوب الطولة ويجي نفيكسي. دابا هكا غيكون في اللور. الداخل. بالنسبة للبف هنا فين غيكون؟ يعني هنا ها هما الخيوط غيدارو هنا. بالنسبة للداخل يعني هاد السيد بغا يخلي الديكور عادي، يعني كان غير تغيير في الزيتات والكوسان. بالنسبة للور هما هادو. بالنسبة للركات هي هذه، نتمنى تعجبكم وما تنساوش شي commentaire وتفاعلوا مع القناة باش توصلوا ان شاء الله. نتمناو الدعم ديالكم وشكرا لكم.